السلام عليكم، نتوما في ال tutoriel الثاني ديال langage C. كما قلت في ال tutoriel اللي سبق، هاد ال tutoriel غادي نهضر على شوية les variables وكيفاش نخدمو بهم. اول حاجة غادي نبغي نذكركم بها، واش تعقلوا في سميتو في السنوات اللي قبل في القراية، تدير مثلا f لي x تتساوي مثلا x زائد شي حاجة، f لي x هنا. كما تشوفوا بان في هاد la fonction هادي f x هو ال variable هو اللي تيتغير. مثلا درنا x تساوي 4 مثلا ولا 2، وجينا وقال لك حسب f لي x، تعوض x ب2، تتعوض x ب2 هي 90، غادي تعطينا 90 هنا، يعني f لي x تساوي 90. فهو نفس المبدا تقريبا، نفس، ماشي تقريبا، فهو نفس المبدا ديال les variables. كاينين تنكريو variable، تنعطيوه قيمة مثلا تساوي 1، تنجيو لتحت وتنخدموه، تنديرو x زائد 5، تنديرو مثلا x زائد 4 زائد 6 مثلا. فاش ينفعنا كاع هادشي؟ مثلا عندنا هنايا بغي ندير 1 زائد 5، وفي سطر اخر غادي ندير مثلا 1 زائد شي عدد، لتحت غادي ندير 1 زائد شي عدد اخر، ومازال عندي الكتبة 1 زائد n مثلا. هادشي فاش ينفعنا هادشي؟ مثلا الا بغيت نغير انا هاد 1، ما بغيتش باغي انا 1 هنايا، غادي نجي غنبقى نغير 2، نغير هنا 2، نغير هنا 2، نغير هنا عاوتاني 2. Les variables سهلوا عندنا هادشي بزاف. يكفي انني ندير الفوق غندير x تساوي 1 مثلا، هنا x تساوي 1 ولا 2، وننزل لتحت ونعوض 2 نبقى ندير x في بلاصة العدد. اذا الا بغيت نبدل مثلا هاد 2، ما غنجيش وغنبدلها كاع في هاد البلايص كاملين، غادي نبدلها غير هنايا، ندير العدد اللي بغيت وصافي. اذا سهل لنا les variables، سهلوا لنا الخدمة بزاف. او ثاني حاجة خصنا نعرفوا هو ان les variables هما انواع هاد les variables على حساب البلاصة فين يخزنهم ال PC، فين يخزنهم في la mémoire. اذا كاين عندنا مثلا النوع ديال int، هو اللي تنديرو فيه سميتو الاعداد اللي حقيقية صحيحه، زعما ما فيها لا فاصلة لا حتى حاجة. كاينين les doubles، كاينين les caractères، تنديرو فيهم les caractères A B C D E F G A، كاع الحروف ولا حروف وارقام، المهم تيسموا des caractères. كاين عاوتاني كاين واحد النوع سميتو booléen، زعما واش ترجع لنا واحد ال valeur، واش زعما true واش صحيحه ولا false، زعما واش خاطئه. تيقلب واحد الشرط وتيقول لنا واش صحيحه ولا خاطئه. حنا دابا غادي نخدموا بال variable. مثلا نعطيكم مثال، غنديرو int، زعما integer، عدد زعما entier، غنسميه مثلا x غيساوي لنا واحد العدد 5 مثلا. وكما قلت في ال tutoriel السابق، ديما تنساليو بقطيعه، ما نساوهاش. تاني حاجة غادي ندير مثلا print f، ديك الجملة اللي تعلمنا ليها قبل ال tutoriel اللي قبل. غندير جوج ديال les crochets، ولكن هنايا مادام انني غن afficher، نكتب مثلا message x est égal à، ولا مثلا ولا نكتبو la valeur de x، la valeur de x est جوج النقاط، ونديرو هنايا بغينا هاد la valeur ديال x afficher هنايا. اش غنديرو؟ مادام انه entier غنديرو pourcentage d. كون كان string ولا float ولا نوع اخر ديال les variables على حسب السمية ديالو، مثلا string تنديرو pourcentage s، float تنديرو pourcentage f، double تنديرو نيت d. المهم غنديرو pourcentage d وتنجيو لهنا وتنديرو فاصلة وال variable اللي استعملنا. شنو هي ال variable اللي استعملنا هنا؟ هي x. اذا غنكتبو هنا x وغنديرو exécuter le programme، غنديرو compile and run. اذا كما تتشوفوا la valeur de x est 5. غنسد ال programme وغنعاود نبدل la valeur ديال x، غندير شي valeur اخرى وندير compile، غادي يعطينا la valeur de x est هاد العدد اللي درنا. اذا هكا تيخدموا les variables. وكما تلاحظوا فهما مثلا فاش غادي ينفعونا، مثلا كاع مثلا انا عندي هنايا بزاف ديال الجمل، la valeur de x مثلا x est égal، لما نبدلو la valeur de x، الجملة الثانية est égal à pourcentage d. مثلا هنا نديرو على جوج. دابا اللي داروا لنا les variables هو اننا الا بغينا نغيرو مثلا هاد x، ماشي نجيو نغيرو هنايا، غادي يكفي اننا نغيرو في هاد x هنايا وتغير في كاع ال programme. مثلا تنحتاجو في بعض البروغرامات اللي كبار، اللي هما كبار، تنحتاجو اننا داك ال variable تنحتاجوه بزاف، يعني اننا نكونوا ذاكرينو اكثر من 1000 مرة ولا 100 مرة في programme كامل. ما يمكنش مثلا غلطنا فيه وبغينا نغيروه نغيرو في programme كامل. اذا تنجيو la valeur ديال ال programme ديال ال variable وتنغيروها الفوق وتتغير في programme كامل. كاينين les variables الاخرين اللي تيتسموا booléen، نقدروا نسميو مثلا f ولا نسميوه اللي بغينا، وتكون عنده اما true اما false، واش صحيحه القيمة ولا غلطه. تعطينا اما واحد اما zéro. الا كان واحد تكتب true، الا كان خطا، الا كان zéro تكتب false يعني خطا. كيفاش تنديكلاريو variable؟ بغينا نخدمو بشي variable، مثلا هاد x هذا بغينا نخدمو به، كيفاش غنديرو؟ تنكتبو اولا type ديالو. type ديالو هنايا هو entier، integer، تيسمى integer. هكا تنكتبوها int، تنديرو espace تنكتبو فيها سميتو السمية ديال ال variable. كما قلت السمية ديال ال variable يمكننا نختاروها كما بغينا، تكون كبيرة ولا صغيرة على حساب حنايا كما نستعملوها. تنديرو السمية ديال ال variable، المهم في السمية هو ان ما تبداش برقم، يمكن ليها تبدا بسميتو ب tiret بال huit وتكتب اللي بغيتي. يمكن لك مثلا دير valeur تما مثلا بداكشي اللي تتعني ليه، بداكشي اللي تتعني valeur، دير tiret مثلا de x، تفرقهم هكا، وتدير من بعد x تدير تساوي، عادة تدير la valeur ديالو. يمكننا نديرو la valeur هنا ديال ديك x ونسدو بقاطعه كما قلت ما نساوش. او لا كاينه الطريقة الثانية هو اننا نكتبوا ال variable نديكلاريو بها بعدا، عاد نجيو لتحت ونديرو valeur، زعما هاد ال variable اللي عندنا الفوق تتساوي، نديكلاريو شحال تتساوي هنايا في سطر اخر ونسدو عاوتاني بقاطعه. اذا تقريبا هادشي اللي يمكننا كاع نكونوا عارفين. في نجر نتيستو ال programme عاوتاني، عاود خصنا نبدلو هاد x ب valeur، لا لاننا شونجينا سميتو السمية ديال ال variable. غنديرو valeur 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 ونديرو compile and run ولا تبركو على F9. كما تلاحظوا نفس سميتو، كما تشوفوا هنايا مزديين. في هذه المناسبة غنوريكم واحد سميتو جملة جديدة، ماشي جملة هو حرف. اش دار هنا؟ علاش تزداو؟ لانه ما رجعش للسطر، ما رجعش للسطر. كيفاش تنديرو حنايا الا بغينا نرجعو للسطر؟ تنديرو. سميتو slash slash مقلوبة بحال هكا، وتنديرو n زعما new line بحال هكا، تيرجع للسطر عادي تيكمل ال programme. نديرو compile نشوف، كما تشوفوا هو رجع للسطر. اذا كاع هادشي اللي كان يمكننا نعرفوه في هاد ال tutoriel. ال tutoriel الجاي ان شاء الله غادي ندير الجملة ديال if، الجملة الشرطية باش الا تحقق شي شرط تخدم شي حاجة. ما تنساوش تابوناو في la chaîne، تقيدوا في اليوتيوب، ونشوفكم.